السلام عليكم، مساء الخير عليكم، معكم عادل من اوتوبيب. كما عودناكم كل ثلاثة ندير لكم une spécialité. اليوم خيرنا لكم une spécialité شابه، على بالي بلي كاع تعجبكم. جينا لهنا l'atelier تاع turbo diesel injection، spécialement لهنايا باش نحكيو لكم على les pannes تاع les pompes injection et les injecteurs. Donc ريحوا معنا، شوفوا معنا كاع ال live. Donc شوفوا مع خونا عمر، واللي عنده اي سؤال يقدر يسقسينا في les commentaires. خويا عمر، السلام عليكم. السلام ورحمة الله، مرحبا بك خويا. الله يسلمك. ان شاء الله تستفادوا معنا. ان شاء الله يا ربي. واش راك؟ ça va؟ لاباس؟ بخير. الحمد لله، الله يهنيك. خويا عمر، حنا جينا لهنا باش نزيدو نديو من عندك maximum d'informations فيما يخص les pompes injection et les injecteurs. La première question، انا راني sûr باللي la pompe injection فيها plusieurs modèles، ماذا بيا تحكي لي على هاد les modèles، تما شحال كاين من موديل واش la différence ما بين modèle و modèle؟ D'accord. Les pompes injection دوكا من بكري ودوكا تطوروا. كاين les pompes injection mécaniques اللي بكري كانوا هامليك تاع ال VP 44، ال VE، هادو ما des pompes injection mécaniques، تما les injecteurs يكونوا mécaniques، ما فيهمش électronique، فهمتني؟ D'accord. ومن بعد طوروا داروا la haute pression اللي يعيطوا لها حنايا ال doseur. ولا ال HP. ال HP، voilà، هي la pompe HP اللي تقولها ال doseur. هذه هي دير la compression تاع المازوت، تبعتوا les injecteurs، les injecteurs يكونوا électroniques. D'accord. وشنو هما les pannes اللي زعما شغل كاين بزاف في les pompes injection؟ Les pannes دوكا le réservoir يكون عيان، يطلع حتى يطلعوا les pompes، وين يكون بالك l'axe هذاك يروح يرحي. Les pompes injection فيهم les pistons، فيهم plusieurs تسمى composants يقدروا يروحوا في les pompes injection هادوما. دوكا واش نحكي لك، هما ال problème تاعهم، اسمح لي اخي، دوكا هو ال problème تاعهم كاع في les injecteurs، ماهمش les pompes injection. تسمى المشكل الكبير يوقع في les injecteurs تسمى. المشكل دوكا pompe injection كي تروح تقدر t'attaquer même les injecteurs تاعك، فهمتني؟ يطلع لك les mailles، يطلع لك les grains، من حتى من يروح les injecteurs تاعك les causer ال problème. تسمى هذا هما المشاكل، تسمى toujours المشكل شغل يجوز على la pompe injection mais يروح directement l'injecteur. Bien sûr، l'injecteur يقدر يتقاس. راني نشوف فيك هاك حاط هنايا des modèles تاع les injecteurs. Voilà، كاين plusieurs تما injecteurs هامليك، مثلا كيما هذا تاع رونو E 1 3، هذا بومب، هذا injecteur pompe. كاين injecteur. اسمح لي دقيقة عمر، هذا تاع رونو بصح تاع كاميون. تاع camion، bien sûr. آه صح. نعطوك تاع الطوموبيلات، تما هذايا هاوليك injecteur pompe تاع طوموبيل تاع الجولف 5 pas 2 litres TDI. كاين هذا دوكا، هادو les injecteurs électroniques اللي يدوروا بزاف، البوش هامليك، voilà، هادو في ال Bosch، voilà تاع البوش. كاين دانزو، كاين injecteur دانزو هاوليك. كاين سيمنز كونتينونتال، كاين البوش بيزو، voilà، وكاين دلفي. وهذا كل واحد كيفاش ي fonctionne؟ كل واحد ال concessionnaire تاعو تما. Même كل واحد كيفاش الخدمة تاعو. انا نشوف بلي هذا طويل. هذا طويل هذا. وهذا شغل رايح هذا، هذا تاع كاميون. كل واحد كيفاش ي fonctionner وشنو ال principe تاعهم كاع يديروا. يلحقوا المازوت la chambre de combustion. هذا كيما سمعتك كنت تهضر من قبيلة باللي فيه فيلتر لداخل. نعم، هذا فيه فيلتر، فيه شغل outil spécial ينحي الفلتر هذاك وي nettoyer. كيما هذا كاين فيه الفلتر، كاين ما فيهمش. كيما هذا فيه فلتر الداخل بصح ما يتوسخش. اها، ما يتبدلش، même ال filtre تاعو ما يتبدلش. Mais هذا لازم تنقي الفلتر ديالو. D'accord. كاين outil spécial، هاوليك l'outillage تاعو تما. هذا اللي نقي les filtres هذا. تاع الدانزو هاوليك. D'accord. Donc كيما هذا انا la première fois نسمع بلي injecteur فيه فلتر لداخل. هذا في الدانزو، هذا c'est japonais هذا. D'accord. Donc خويا عمر، والمشاكل اللي كاين في les injecteurs، نحكيو على المشاكل اللي كاين في les injecteurs، تما ماذا بيا تعطيني المشاكل اللي كاين بزاف في les injecteurs، الحل تاعهم و les conséquences، تما في حاله عندك injecteur عيان ما تخدموش واش راح يصرى لك. هاد les questions تجاوبني عليهم étape par étape. ماذا بيا نجوزو l'atelier لداخل ونشوفوا. نوري لك انا كيفاش دوكا ن tester و l'injecteur. كيفاش حتى نعرفوا بلي injecteur عيان. زعما عيان، voilà. D'abord نوري لك برك les composants تاع injecteur. هذا زعما بوش، عامل لك les composants بالك يلحق حتى 50 pièces. هذا injecteur تاع 208 هذا. 208 HD. كاين des composants اللي شغل. Voilà، بال micro، la bille هادي هاي، هذا هو ال bac، voilà، وهذه la valve، هذه la valve اللي ت éclater دير ال retour، هذا هو le bac. اللي تسمى هادوما les éléments اللي يروحوا بزاف. يروحوا بزاف، voilà. صح، وهادو كيفاش تستيهم خويا عمر؟ كيفاش تعرفوا؟ نقدر نتستيهم دوكا انا ال pompe à tarée وال simulateur. عندنا la machine، دوكا نوريك انا simulateur كيفاش تستر. هاوليك نبدا نبومبيلو، نعطينا ال compression تاع المازوت. هاو يدير في ال retour هنا. هذا واش عنده؟ la valve مكلاطي. هذا تسمى راه عيان. هذا الله عيان، هذا la compression كاع ما كاش في l'injecteur. صح، ودوك كي يكون واحد par exemple مليح، كيفاش نعرفوا باللي مليح؟ دوك نوريك زعما واحد مليح. دوك هذا injecteur ريبارينا. Voyons la compression ديالو. Donc هذا c'est le même injecteur، واحد فيه مشكل واحد ما فيهش المشكل. تبعني. Oui، تسمى هذا راه ال retour راهو ناقص، automatiquement يكون كاين retour mais راهو ناقص. ناقص وكاين من l'injection راه تندار كيما لازم الحال. دوك هذا ال bac نتايا راك تشوف بلي راهو ينجيكتي، mais ما بالكش la quantité est-ce que مليح ولا لا. لا، هنايا وين ندو هذا ال banc d'essai ونتستيو ونشوفوا l'injection تاعو est-ce que مليحة ولا لا. بصح اسمح لي، دوك انت هكذايا واش قلت لي فيه problème تاع compression ما كاش، لا طاطلو la valve. La valve هذه دوك لازم démonter وتشوف ولا هكا؟ Bien sûr لازم ديمونطيها ونشوف. كاين عندنا هنا ميكروسكوب هذايا، دوك كيما هذا ماشي كيما هذا، هذا وهذاك ماشي كيف. هذه la valve تاع ال un 6 اللي وريته لكم. D'accord، بصح c'est le même principe. هاوليك هذه la valve ديالو. دوك حنا كاش نعرفوا بلي هي ولا لا؟ شوف الميكروسكوب لهنايا، شوف هاد les taches هاوليك. Voilà، عندك ميكروسكوب اللي لهنا، هذه مجروحة، هذه تقدر دير لك ال retour، تكلاطي في l'injecteur دير ال retour. صح، وكيما هاوليك كي يكون زعما واحد جديد باش نوريلك la valve كي تكون جديد. تبعني ليك. ما كاش la bille تما هذيك صغيرة اللي وريتها تدخل في بلاصتها. سوا سوا تضرب تما لك شي يكون هنا l'espace تاعو. صح، هذا اللي قلت لي عيان. هذا هو العيان. هذا اللي عيان اللي كيف تما باش تشوفوا باللي ما يبانش بالعين. لازم ميكروسكوب. لازم ميكروسكوب، هاوليك ما تبانش باللي مشقوق. D'accord، قلت لي من بعد عملنا نروحو نزيدو نشوفوا le banc d'essai، نروحو نشوفو تما من هذه تزيد confirmer ب le banc d'essai. Voilà، دوكا زعما نروح نحي هذايا باش نزيدو نكونفيرمي. دوكا هذا يكونفيرمي لنا هذا la compression دوكا كاين، la valve تاعو مليح. La valve تاعو مليحه، ال compression كاين. تما دوك نزيدو في ال banc d'essai نتستيو ال bac d'injecteur. ال bac ديالو est-ce que مليح ولا لا. Voilà ال banc d'essai. وهاد ال banc d'essai ما يخدملكش غير ما يتستيش غير les injecteurs، يتستي même les pompes. D'accord. كما راكم تشوفوا l'équipe راح يديروا un injecteur faussement في le banc d'essai، وين شفنا déjà injecteur في banc d'essai واحد اخر وخدمنا باللي عنده la valve، واحد فيه valve عيانه، mais كي خدموه حبوا يزيدوا يتستيو له est-ce que فيه ال bac تاعو مليح ولا عيان. Donc في le banc d'essai هذا حنشوفوا ال bac تاع l'injecteur هذا اذا مليح ولا عيان. واللي عنده اي سؤال يقدر يسقسينا في les commentaires، هنا خونا عمر يريبوندينا على كاع الاسئلة. لي طون ويدنا نحكي لك عادل على les pompes. هاني زعما pompe HP هذه. هاني voilà. دوكا les causes تاعها اللي يقدروا راك تشوف هاد la pompe transfert، شوف ليك ال pignon هذايا، هذا يدور لهنايا تبدل المازوت la pompe، فهمتني؟ كاين تما الطوموبيلات اللي فيهم pompe électrique، وهذا pompe de transfert ما فيهاش pompe électrique، هذه pompe transfert، هذه اللي تجبد المازوت تطلع la pompe. La pompe HP، la pompe HP هي la compression بهادو. بصح هذا مكسر هنا ولا شنو هكذا؟ هو مكسر d'origine، هاوليك تما راحوا له زوج درسات هنا. Voilà، هذاك لا طاب بالك ملي قرا بالك فاهم ليك كاش تكسر. هادو يصراو، انا على حساب علمي هادو يصراو généralement للناس اللي ما تبدلش فيه تاع غازوال، يعطينا الصحة. اللي تمشي دائما réserve، يعطينا الصحة. اللي يعمر المازوت وين جا. يعطينا الصحة، تما الواحد الانسان. كاين des stations d'essence les réservoirs تاعهم قدم يديروا لكم هذا المشكل. هاي les pompes transfert تكون جديدة. دوك خويا عمر، هذا بدلت له pignon تاع واش من طوموبيل هذا؟ هذا CP 1 تاع un 6 HD كيف كيف. un 6 HD. دوك بدلت له pignon، شحال قامت له الخدمة هذه؟ صرات له 15 مليون. مليون ونص. نعم، هي la pompe هذه لو كان تروح تحوس على la casse ولا جديده، تلقاها تهضر مع ملايين خمسة هذه. la casse. la casse. جديدة. جديدة ما تلقاهاش. جديدة ما تلقاهاش، ولا لقيتها تدير اكثر. تلقاها اكثر. تسمى من مليون ونص 4 تسمى ملايين هذه دير نحكي لك، réparation. نحكي كاع الصافي على un 6 HD، تسمى ما نحكوش على 2 litres TDI. bien sûr، هذاك la pompe تاعهم automatiquement تكون غالية اكثر. هاي لك هذا l'axe، هاو l'arbre، هذا l'arbre يطبع لهنا les pistons هذوما وما يدير la compression تاع المازوت ويطبعه، هذا يجي لاصق لهنايا. c'est presque même système تاع موتور صغير. انا صح، هذا شغل يدور la compression تجي في هاد les pistons وتطبع المازوت la distribution، فهمتني؟ دوكا هذا ثاني يقدر كي يكون المازوت عيان ولا les grains، واش يدير؟ ينوض les mailles هنا، واش يبدا يجرح فيه. يجرح فيه، يطيحوا les mailles. les mailles وين راح يروحوا؟ في les injecteurs. les injecteurs. فهمتني؟ ومن بعد les injecteurs يديروا الضربه. يولي يديروا ال retour. يوليو يديروا ال retour. هادو c'est des causes على جال واش؟ حاجة قلت لك مازوت عيان، واحد ما بدلش filtre à gasoil ديالو. الناس تجي لك دوكا يمشي 20 mille وما بدلش filtre à gasoil. يا خويا اشري filtre à gasoil 300 400 خير ما تخسر من بعد. خير من تخسر مليون ونص هكذا ولا، وخير من اللي au cas où ما تريباراش تروح تشريها ب 4 ملايين ولا 5 ملايين. فهمتني؟ هادو هما les composants. شغل هذا c'est simple. قلت لك نحكوا على 2 litres TDI ولا نحكوا على بومبات شوية compliquées، بالك نحكوا حتى 12 مليون، 13 مليون. غاليين كثر. فهمتني؟ كاين des fois كاين déjà des véhicules شوية قدم و la pompe تاعهم غاليه. voilà. كيما انا معروفة تاع ال NFD في البيجو ولا في سيتروان، غالية la pompe، غالية la pompe تاعها. انا قالوا لي دير حتى 7 ملايين. justement، تلقاو من داك باك شنو بالك تجيبها la casse وبالك ما تستقلكش. ما تستقلكش، تجيبها تزيد تخسر عليها. هذيك la réparation تاعها très compliquée déjà، هذيك la réparation تاع. d'accord، نعاودو نوليو نشوفو l'injecteur هذاك خويا عمر. تفضل. حاولك تعطي له لهنايا la référence تاعك تاع l'injecteur، تدخل من هنايا هاوليك c'est Delphi، عامل لك تما les tests تاعو. d'accord. ما يطرشناش من المازوت. لا لا، نغطوها، كاين sécurité. هاكا باش يشوفوا كيفاش راه. donc ما يبانش الا يبيسي ولا ما يبيسيش، يعطيك directement les valeurs هنا في l'écran هذا. هاوليك ال bac هذايا تستي le retour، هنايا تستي le retour est-ce que مليح ولا عيان. دوك هنايا يافيشي les valeurs هنايا. voilà. هاوليك injection، retour و response. هنا l'injection، هنا اللي يعطيك شغل les valeurs تاع ال bac. d'accord. هنا اللي يعطيك ال retour. voilà ال retour ديالو هو واش يقول لك cette valeur لهنا بين 26، la tolérance تكون تما 26 plus ou moins 3.5. d'accord. هو يعطي لك 20، 21، les normes. تما في les normes. لا. في les normes. بعد تجي لهنايا تشوف ال bac ديالك، ها في ال P هنايا شوف est-ce que يعطي لك 45 حتى plus ou moins حتى 6.8. voilà. 39، 41، تما في les normes. راه في les normes. هو شو كي يكون زعما عيان انا نوريك بالاحمر. هنا يافيشي بالاحمر. يافيشي كنا هنا بالاحمر est-ce que ها شفتو. فهمت. هاي varie. دوك هذا واش اللي خرج هذا بالاحمر هنا؟ c'est ال bac. ال bac ديال هذه l'injection هنا، حكيت لك على ال bac هذا. انا ما نقدرش نعرفوا دوكا بعيني انا كي كنت est-ce que ال bac وين injecté مليح ولا لا. d'accord. Des fois تما دوكا هكا مازال ما عطاناش résultat final، des fois يافيشي بال vert و des fois بال rouge. parce que عنده لهنا هاليك وقت، عنده واقع 60 secondes. هو بعد يجوز ال P 02، P 03، P 0. d'accord. لهنا يعطيك 1600 بار شغل le max، بعد يبدا ينقص. d'accord. و نسقسيك خويا عمر، la réparation تاع l'injecteur هذا شحال تنقى؟ دوك كيما دار في ال un 5 هذا نريباريو فيه حنا حتى ل 8000. و هو شحال يدير؟ دوكا يلقاوه في la casse، بالك يلقاوه ب 12000 منها، mais الانسان دوكا حيروح يريباري ولا يروح يشري؟ الناس généralement واش عندهم في راسهم؟ يقول لك انا ما نريباريش، ما تصدقليش، ماشي مليحة la réparation، ما تنجحش، نروح نشري la casse خير. alors que خويا انا نغارونتي لك la pièce ونغارونتي لك ثاني la réparation. وتغاردي الاخر تاعك d'origine، تغاردي la pièce تاعك. تغاردي حتى l'injecteur ديالك، تسمى بلا ما تروح تعاود له les codes، بالك يدخلوا من داك يدخلوا الكود وما يقراهاش ال mémoire. ومن داك تشري ال même référence، تشري كلش كيف كيف وما يصدقلكش وتصرف عليه اكثر من اللي تصرف عليه تاعك. شغل لو كان تجي لهنا تريباري وتروح مهني. d'accord، donc كيما شفتوا معنا هنا مع خونا عمر، شفنا les modèles تاع les injecteurs، شفنا كيفاش تيستي les injecteurs، les pannes. malheureusement ما قدرناش نهضروا على كلش parce que عمر قال لي هذا c'est un monde vaste، شغل حاجة كبيره، شغل impossible نكملوها في live. donc شغل راح نحكيو ونحكيو ونحكيو ونحكيو. donc شفنا كيما يقول لك l'essentiel مع خونا عمر، بارك الله فيه، يعطيه الصحة اللي ورانا وعلمنا وتعلمنا معاه. donc اللي عنده سؤال في les commentaires يخلينا سؤال، نشوفوا كاش سؤال في les commentaires. حاليا ما كان حتى سؤال. donc voilà خويا عمر، بارك الله فيك، يعطيك الصحة على المعلومات اللي خدمتها لنا. لا مزيان خويا. ونتلاقاو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. السلام عليكم. الله يسلمك، بارك الله فيك.